السلام عليكم ورحمة الله، معاكم محمد يا أساطير. اليوم الفيديو يوم كامل بدولار واحد بسوريا، واخيرا فينا نحكي دولار. بالعادة ما كنا نحكي دولار، كنا نقول نعنع بقدونس. هلا معلم دولار ويلا. الدولار اليوم تقريبا يعني الواحد ب10,000 ليرة سورية. هلا أنا طريق على الشغل، شوف شو يعني بدي أفطر ب10,000. أنا جايب معي بس يعني بدي أفطر ب10,000. نشوف شو فينا نفطر ب10,000 ليرة سورية. المهم يا أساطير، صح ما هو شايفيني كثير لأنه إضاءة فوق تحت معتمة، بس يعني هم حطوا لايك، اشتركوا وكملوا الفيديو. هاي يا جماعة طريق إلى الشغل، ما بعرف شو بدنا نشتري، بس عاملين عروض كتير تحت بالماركت بالمول. شوف فينا نشتري ب10,000 بالكم. شوفوا الطريق، هاي الصبح، هاي الساعة تقريبا 10:30 الصبح. يا جماعة هاي ال10,000 ليرة سورية، شوف شو راح نساوي فيهم، نستفيد منهم. يعني صح 10,000 نستفيد منهم. هلا بصراحة كل شي رخص تقريبا، نستفيد منه. هاي $1 يا جماعة نازل اشتري فيها فطور. هلا الساعة تقريبا 5، نازل اشتري فيها فطور. شوف شو بدنا نفطر في $1. هاي يا جماعة، هاي يا جماعة جبنا علبة مرتديلا وواحد كابتشينو. علبة المرتديلا 7500، كابتشينو بندق 2500. هاي يا جماعة صرنا بالاسانسير طالع افطر، الساعة 6 صارت، بس عنا شغل. يا جماعة علبة المرتديلا مع 20 جرام مجانا. جماعة الخير هلا وصلت على البيت تقريبا الساعة 11، كنت مع رفقاتي. أنا صرفت من الشغل الساعة 10، هلا الساعة 11. يا جماعة الخير أنا اشتريت، دقيقة شوي. أنا اشتريت ظرف كابتشينو من 10,000 الدولار الواحد، 10,000. اشتريت علبة مرتديلا، فيها 20 جرام حق 7500 أو الإضاءة. ويا جماعة الخير زاد 2500 اشتريت فيهم ظرف كابتشينو. خليكم بدي اعملكم وينك، يعني وين فيلم على الكابتشينو، يعني بدي اسوي كابتشينو وينك مع مونتاج احترافي كله كامل وينك، احترافي احترافي على الاخير. خليكم معنا.